اليوم رح نحكي عن مشكلة الرص أو القزع الأسنان أو البروكسيزم. هي مشكلة ينتج عنها تكسر بالسن وحساسية بالسن وفي التهابات أو نزيف باللثة. شلون ممكن نوقي من هذه المشكلة؟ نستخدم قالب مطاط اللي هو النايت جارد وقت النوم حتى يحمي الأسنان من التكسر، لأن هالمشكلة تبدي بتكسر حساسية تنتهي بعلاجات معقدة نحتاج نشوفكم أكثر من مرة.